अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मौलाना शुरू कीजिए। मेरा नाम मोहम्मद उबैदुल्लाह जी इब्तिदा में जामिया अरबिया सादिया खानका इसराजिया में पढ़ा। जी शुरू कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता व सल्लमता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद फिल आलमीन। باب في قول النبي صلى الله عليه وسلم المكيال مكيال المدينة. وبه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا ابن دكين قال حدثنا سفيان عن حنظلة عن طاووس عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الوزن وزن أهل مكة والمكيال مكيال أهل المدينة. قال أبو داود وكذا رواه الفريابي وأبو أحمد عن سفيان وأفاقهما في المتن. وقال أبو أحمد عن ابن عباس مكان ابن عمر. ورواه الوليد بن مسلم عن حنظلة فقال وزن المدينة ومكيال مكة. قال أبو داود واختلف في المتن في حديث مالك بن دينار عن عطاء عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا. وبه قال حدثنا سعيد بن منصور قال حدثنا أبو الأحوص عن سعيد بن مسروق عن الشعبي عن سمعان عن سمرة رضي الله عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ها هنا أحد من بني فلان فلم يجبه أحد ثم قال ها هنا أحد من بني فلان فلم يجبه أحد ثم قال ها هنا أحد من بني فلان. فقام رجل فقال أنا يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم ما منعك أن تجيبني في المرتين الأولين إني لم أنوه بكم إلا خيرا إن صاحبكم مأسور بدينه فلقد رأيته أدى عنه حتى ما بقي أحد يطلبه بشيء. وبه قال حدثنا سليمان بن داود المالي قال حدثنا ابن وهب قال حدثني سعيد بن أبي أيوب أنه سمع أبا عبد الله القرشي يقول سمعت أبا بردة بن أبي موسى الأشعري يقول عن أبي رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إن أعظم الذنوب عند الله أن يلقاه بها عبد بعد الكبائر التي نهى الله عنها أن يموت رجل وعليه دين لا يدع له قضاء. وبه قال حدثنا محمد بن المتوكل العسقلاني قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن جابر رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصلي على رجل مات وعليه دين فأتي بميت فقال أعليه دين قالوا نعم ديناران قال صلوا على صاحبكم. فقال أبو قتادة الأنصاري هما علي يا رسول الله فصلى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما فتح الله على رسوله صلى الله عليه وسلم قال أنا أولى بكل مؤمن من نفسه فمن ترك دينا فعلي قضاؤه ومن ترك مالا فلورثته. وبه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة وقتيبة بن سعيد عن شريك عن سماك عن كلمة رفعه. قال عثمان وقال حدثنا وكيع عن شريك عن سماك عن كلمة عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله قال اشترى من عين بيعا وليس عنده ثمن فأربح فيه فباعه فتصدق بالربح على أرامل بني عبد المطلب وقال لا أشتري بعدها شيئا إلا وعندي ثمنه. باب في المطل. مطل कहते हैं टाल मटोल को। وبه قال حدثنا القانبي عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مطل الغني ظلم وإذا أتبع أحدكم على مليء فليتبع. باب في حسن القضاء. وبه قال حدثنا القانبي عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي رافع رضي الله عنه قال استسلف رسول الله صلى الله عليه وسلم بكرا فجاءته ابن من الصدقة فأمرني أن أقضي الرجل بكره فقلت لم أجد في الإبل إلا جملا خيارا رباعيا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أعطيه إياه فإن خيار الناس أحسنهم قضاء. باب في الصرف. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن شهاب عن مالك بن يوس عن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذهب بالفضة ربا إلا هاء وهاء والبر بالبر ربا إلا هاء وهاء والتمر بالتمر ربا إلا هاء وهاء والشعير بالشعير ربا إلا هاء وهاء. وبه قال حدثنا الحسن بن علي قال حدثنا بشر بن عمر قال حدثنا همام عن قتادة عن أبي الخليل عن مسلم المكي عن أبي الأشعث الصناعي عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الذهب بالذهب تبرها وعينها والفضة بالفضة تبرها وعينها والبر بالبر مدي بمدي والشعير بالشعير مدي بمدي والتمر بالتمر مدي بمدي والملح بالملح مدي بمدي فمن زاد أو ازداد فقد أربى ولا
ولا بأس ببيع الذهب بالفضة والفضة أكثرهما يدا بيد. وأما نسيئة فلا ولا بأس ببيع البر بالشعير والشعير أكثرهما يدا بيد. وأما نسيئة فلا. قال أبو داود روى هذا الحديث سعيد بن أبي عروبة وهشام الدستوائي عن قتادة عن مسلم بن يسار بإسناده. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن خالد عن أبي قلابة عن أبي الأشعث الصناعي عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الخبر يزيد وينقص. زاد قال فإذا اختلف هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. به قال حدثنا محمد بن عيسى وأبو بكر بن أبي شيبة وأحمد بن عين قالوا حدثنا ابن المبارك قال وحدثنا ابن العلاء قال أخبرنا ابن المبارك عن سعيد بن يزيد قال حدثني خالد بن أبي عمران عن حنش عن فصغلة بن عبيد رضي الله عنه قال أتي النبي صلى الله عليه وسلم عام خيبر بقلادة فيها ذهب وخرز. قال أبو بكر وابن منيع فيها خرز مغلقة بذهب ابتاعها رجل ب9 دنانير أو ب7 دنانير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا حتى تميز بينه وبينه. فقال إنما أردت الحجارة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا حتى تميز بينهما. قال فرده حتى ميز بينهما. وقال ابن عيسى أردت التجارة. قال أبو داود وكان في كتاب الحجارة. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن أبي شجاع سعيد بن يزيد عن خالد بن أبي عمران عن حنش الصناعي عن فضالة بن عبيد رضي الله عنه قال اشتريت يوم خيبر قلادة ب12 دينارا فيها ذهب وخرز ففصلتها فوجدت فيها أكثر من 12 دينارا فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال لا تباع حتى تفصل. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن ابن أبي جعفر عن الجلاح أبي كثير حدثني حنش الصناعي عن فضالة بن عبيد رضي الله عنه قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر نبايع اليهود البقية من الذهب بالدينار. قال غير قتيبة بالدينارين والثلاثة ثم اتفقا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تبيع الذهب بالذهب إلا وزنا بوزن. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل ومحمد بن محبوب المعنى واحد. قال حدثنا حماد عن سماك بن حرب عن سعيد بن جبير عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كنت أبيع الإبل بالبقيع فأبيع بالدنانير وأخذ الدراهم وأبيع بالدراهم وأخذ الدنانير أخذ هذه من هذه وأعطي هذه من هذه. فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في بيت حفصة فقلت يا رسول الله رويدك أسألك إني أبيع الإبل بالبقيع فأبيع بالدنانير وأخذ الدراهم وأبيع بالدراهم وأخذ الدنانير وأخذ هذه من هذه وأعطي هذه من هذه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا بأس أن تأخذها بسعر يومها ما لم تفترقا وبينكما شيء. وبه قال حدثنا حسين بن الأسود قال حدثنا عبيد الله قال أخبرنا إسرائيل عن سماك بإسناده ومعناه والأول وأتم لم يذكر بسعر يومها. باب في الحيوان بالحيوان نسيئة. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد قال عن قتادة عن الحسن عن سمرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الحيوان بالحيوان نسيئة. अब यहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमा दिया बैउल हैवान बिल हैवान को नसीअतन. باب في الرخصة. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا حماد بن سلمة عن محمد بن إسحاق عن يزيد بن أبي حبيب عن مسلم بن جبير عن أبي سفيان عن عمرو بن حريش عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمره أن يجهز جيشا فنفدت الإبل فأمره أن يأخذ في قلاص الصدقة فكان يأخذ البعير بالبعيرين إلى إبل الصدقة. باب في ذلك إذا كان يدا بيد. وبه قال حدثنا يزيد بن خالد الهمداني وقتيبة بن سعيد. وبه قال حدثنا يزيد بن خالد الهمداني وقتيبة بن سعيد الثقفي أن الليث حدثهم عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم اشترى عبدا بعبدين. باب في التمر بالتمر. في التمر की बहस आप हदीस पढ़ चुके हैं, पढ़िए. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن عبد الله بن يزيد أن زيدا أبا عياش أخبره أنه سأل سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه عن البيضاء بالسلط فقال له سعد أيهما أفضل؟ قال البيضاء. قال فنهاه عن ذلك. وقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل عن شراء التمر بالرطب فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أينقص الرطب إذا يبس؟ قالوا نعم فنهاه عن ذلك. قال أبو داود رواه إسماعيل بن أمية نحو مالك.
وبه قال حدثنا الربيع بن نافع أبو توبة قال حدثنا معاوية يعني بن سلام عن يحيى بن أبي كثير أخبرنا قال أخبرنا عبد الله أن أبا عياش أخبره أنه سمع سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه يقول نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الرطب بالتمر نسية. قال أبو داود رواه عمران بن أبي أنس عن مولى لبني مخزوم عن سعد نحوه. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا ابن أبي زايدة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمر بالتمر كيلا وعن بيع العنب بالزبيب كيلا وعن بيع الزرع بالحنطة كيلا. باب في بيع العرايا. وبه قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني خارجة بن زيد بن ثابت عن أبيه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص في بيع العرايا بالتمر والرطب. जी अब जरा बैउल अराया इसके बारे में आप बहुत अच्छी तरह तफसील पढ़ चुके हैं. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا ابن عيينة عن يحيى بن سعيد عن بشير بن يسار عن سعد بن أبي حتمة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع التمر بالتمر ورخص في العرايا أن تباع بخصها يأكلها أهلها رطبا. باب في مقدار العرية. क्या नाम बताया था? उबैदुल्लाह. इधर ये आपका इनाम है. बहुत अच्छी इबारत पढ़ रहे हो. शाबाश. पढ़ो बहुत अच्छी इबारत पढ़ रहे हो. शाबाश. وبه قال أحمد بن سعيد الهمداني قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن عبد ربه بن سعيد الأنصاري أنه قال العارية الرجل يعري الرجل النخلة أو الرجل يستثني من ماله النخلة والاثنتين يأكلها فيبيعها بتمر. وبه قال حدثنا هناد بن السري عن عبدة عن ابن إسحاق قال العرايا أن يهب الرجل النخلة فيشق عليه أن يقوم عليها فيبيعها بمثل خصية. باب في بيع الثمار قبل أن يبدو صلاحها. चलिए उस्ताद आ गए हैं.